اهلا بيكم مع فيديو جديد من العالم في مطبخك. ومن النهارده مفيش اكل بره، معاكم جمال سالم ومراته سانيا. النهارده هنعمل مندي اللحم او اللحمه ضاني مندي. يلا بينا نشوف الطريقه. اهلا بيكم من جديد. والنهارده هنعمل فخد ضاني على طريقه المندي، بس فيها تركايه كده عاملينها بطريقتنا. المقادير كتير فمش هنتكلم عنها هنا ومش هحطها على الشاشه، هتبقى موجوده في الديسكريبشن تحت الفيديو، المقادير كلها تحت الفيديو. فاللي عايز مقادير لو سمحتوا بصوا تحت الفيديو هتلاقوا المقادير كلها موجوده هناك. هنشوف الخطوات دلوقتي ويلا بينا واحده واحده ونشوف الدنيا ماشيه ازاي. عندنا هنا الفخد الضاني والسبايسز كلها او التوابل كلها قدامنا هنا، و3 معالق زيت. هنحط كل السبايسز دي في الزيت وهنقلبها كويس. تاني مش هقدر اقول كل واحده ايه، بس ارجعوا للمقادير، كله موجود في المقادير. وما ننساش ان احنا الفخده او اللحمه اللي عندنا اي كميه عندكم، احنا استخدمنا فخد ضاني تقريبا كيلو او كيلو وشويه، انتوا استخدموا اي جزء. نتاكد ان احنا نخرمها لو انتوا عندكم حاجه كده بالسكينه ونخرمها. هنحط السبايسز كلها مع الزيت او التوابل كلها مع الزيت على الفخد. وبعدين بقى تدوها مساج بقى، تمسكوا الفخده دي تظبطوها مساجات بقى. سبا رايت، ودوها السبا. اعملوا لها مساج كويس، ودي لازم تقعد 12 ساعه يعني ليله كامله. نعملها لو احنا نطبخها بكره هنسويها بكره، نتبلها ونسيبها بالليل. دلوقتي احنا هنحط التوابل زي ما احنا شايفين كده. التوابل دي هتتحط مع الضاني، مع اللحمه الضاني او المندي وهو بيستوي في الفرن. طبعا الفرن what is the temperature for 400. I don't know how much that in Fahrenheit. هنعمل هنا الصوص دوت. بعد 12 ساعه جبنا المندي او اللحمه او الفخذ او الضاني، حطيناها في صينيه وهنعمل احنا بقى الصوص ده. دي الطريقه اللي هي مش موجوده في المندي الاصلي، دي طريقتنا احنا. فلو انتوا مش حابين تضيفوا ده، المندي كده خلص بالشكل اللي شايفينه هناك ده. لو انتوا حابين تجربوا الطريقه دي واوعدكم ان طعمها جميل جدا، هتحطوا كل اللي حطيناه هنا في البلندر، وبعد ما نضربه هنحطه مع اللحمه الضاني اللي عندنا وهنقلبه كويس. ودي البهارات اللي احنا حطيناها مع بعض، بهارات ناشفه برضو هنحطها كلها وهنقلب كله في بعضه. We can add water too. وممكن نقاد سنه ميه. So mix. do you know how what is the temperature? 400 and we can check. It's below. I think it's 230 or something like that. 230. It's high. It's a درجة الحرارة لازم في الفرن تبقى عالية. هو تقريبا على 220. هنغطيها ونحطها في الفرن وبتستوي for how long can we leave it? Depending on the meat, but it's about 30 minutes per 500 grams. تقريبا نص ساعة في نص كيلو لحمة. لو عندكم مثلا كيلو يبقى ساعة، كيلو ونص، ساعة ونص، وهكذا. بس أنا أفضل إن انتوا تسووها أكتر من كده، لأن احنا سويناها أخذت معانا تقريبا حوالي ساعة ونص أو 140 دقيقة. فدرجة حرارة الفرن هتكون على 204. بعد ما حطيناه الفرن، اللي انا بعمله دلوقتي بنعمل رز اللي هو المندي. طبعا زي ما انتم شفتوا حطينا البصل مع الزيت وقلبناه، وحطينا البهارات كلها اللي كانت قدامنا. نقلب كويس، وبعد ما البصل يستوي عملناها بزبده، لو انتم حابين زبده او زيت زي ما انتم حابين يعني. وبعدين نحط الرز. كان عندنا هنا في كوبايتين رز ودوت زعفران في ميه سخنه. نحط الزعفران. How many cups fries we had here? 2 cups rice and 4 cups water or soup. كان عندنا هنا كوبايتين رز و4 كوبايات شوربه او ميه على حسب رغبتكم. هنا زودت انا الزبيب، وهنحط الشوربه دلوقتي وهنزود كمان ميه بعد الشوربه دي. فطبعا انتوا براحتكم بقى، يعني في شوربه موجوده نحط شوربه، مفيش ميه عادي شغال مفيش مشكله. وتقلبوا. بعد كده طبعا انا ضفت الميه السخنه. فالرز دوت مع المندي اللي احنا عاملينه الطريقه الاصليه بتاعته بيطبخوا مع بعض، بس احنا جربناها كده ولذيذ يعني. هنا الرز بعد ما استوى زي ما انتم شايفين شكله يعني تحفه والله العظيم. رهيب.
فبعد ما الرز استوى هنجهز بقى الصوص الطماطم ده الفظيع الرهيب اللي بيتاكل كويس مع المندي والرز. عبارة عن طماطم وفلفل حامي وتوم وليمون، طبعا ملح. فطبعا ملح حسب الكمية على حسب رغبتكم، سواء بتحبوه حادق او لا. بس الطماطم احنا هنستخدمها طماطمايه وقرن فلفل وحبتين او فصين توم. هنضرب ده كويس لغايه لما يتفرم خالص يبقى زي العصير كده، وبعدين خلاص هنخليه على جنب. ده خلاص بياخدش وقت، بس جربوه طعمه رهيب يعني. هنا هنا بعد ما خلصت طلعت من الفرن، حطينا الرز وحطينا اللحم عليها. الشكل بقى والطعم رهيب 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 والله. يعني انا مش بهل انا. حطينا الزبيب وحطينا ووز ده almonds or pine nuts. لوز، اي مكسرات عندكم حطوها. وطبعا ده كان سيرانشو اللي هو الكزبره. كل ده اختياري، جربوا ده وان شاء الله يعجبكم صدقوني. يعني هنا اللي جربها بس يبقى سيب لنا تعليق في الكومنتات وقول لنا عملت ايه معاه. واذا عجبكم الفيديو او عجبتكم الطريقه ما تنسوش تشتركوا في القناه وتشيروا الفيديو وبتاع. تقولي حاجه يا حاجه تعبانه انا. معلش ايه بس قولي حاجه طيب للناس. نشوفكم الحلقه الجايه وشكرا على المشاهده. وما تنسوش لو عجبكم الفيديو بليز شيروا واشتركوا في القناه. مع السلامه. باي باي بس كده.